عندما يختار الحبيب البعد عنا لا نملك سوى قبول بعده على مضض، ولو كان وقعه على القلب صعبا. ورغم الجراح التي يخلفها هذا القرار، إلا أننا لا نملك إلا أن نقول له: بغيابك قد أحن إليك، ولكن عزة نفسي تكسو سماء غيابك بأكملها، والأيام كفيلة بنسيانك. غيب علي علي غيب، كلمات كتبها الشاعر الغنائي فرج المذبل، ولحنها إبراهيم أشرف، وتغنت بها الفنانة سالمين الزروق في أغنية غيب علي علي غيب، يلي علي ما تغيب، وابعد علي يلي بعدك بعدك علي الصعيب، جابا حكاوي الحب يوم سريبي، داري الحنين وغير السريب، حبيبي حبيبي ما كان لنا في الغرام نصيب. غيابك غريب وصعب، لا أحد يغيب هكذا فجأة. هل تظن أن البعد ينسي ما كان؟ فقرارك استجلى قصص وحكايا حبنا الذي كان أيقظ المواجع والأنين. يبدو أننا لسنا من نصيب بعضنا. إذا اخترت الغياب والبعد فلا ترجع ولا تنتظر، وارحل فليس بيننا اعتذار أو عتاب. وإن أخذك الحنين والشوق لأيامنا الخوالي، أبحر عبر عتيق الذكريات لعلها تطفئ لهيب الاشتياق. حبيبي ما عدا بيننا رابط يجمعنا بعد قرار الغياب.